السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله يا ربي. المهم اختي، الا كنتي اول مره تزوري القناه ديالي ما تنساش تابوناي معايا في لاشين، واحد لايك البنات باش تدعموني في القناه ان شاء الله باش تكبر. اكيد الا عجبكم الفيديو المهم ما تنساوليش البنات داك الضغط على الجرس اللي راه ضروري باش توصلوا باي جديد، باش يوصلوكم يعني الاشعارات ديال الفيديوهات ديالنا. المهم اليوم كما كتشوفوا غادي نوجد لكم واحد العصير اللي بسيط ساهل وكيجيب لي المهم بحال راه جاي كيسخن. المهم كنبغيو بحال هاد العصائر المنعشه ديال الحامض ولا ديال البرتقال. المهم هنا غادي نصاوب لكم معايا هاد العصير اللي راه بسيط ما فيه حتى شي حاجه، مكونات بسيطه وكيجيب لي بزاف. انا عندي الحامض هنا البنات. في الاول غادي ناخذ هاد القشور ديال الحامض غادي نحكو وغادي نعصر هاد الحامضات عاد نرجع لكم. صافي فين المكونات غادي نحتاجو قشور ديال الحامض، العصير ديال الليمون اللي عصرناه، فرomاج يعني نتوما تستعملوا اي فرomاج بغيتو، وكذلك ما نساوش السكر سنيده، وكذلك النعناع اللي معروف انه كيجي مع الحامض مزيان. المهم البنات غادي نوضع العصير ديال الحامض المهم الكميه نتوما اللي بغيتو باينه. غادي نضيف كذلك هاد القشور اولا باش حامض. غادي نضيف شي وريقات ديال النعناع، الاحسن انه يكون بيو وعارفين. صافي انا غادي نزيد سكر سنيده بالنسبه للحلاوه على حسب الذوق، وكما كنعرفوا الحامض كيبغي الحلاوه، وسيرتو اننا غادي نضيف الماء عليه بزاف. وهنا غادي نضيف له، وهنا غادي نضيف الفرماج. المهم نتوما تستعملوا اي فرماج عندكم يعني ماشي ضروري هذا. غادي نضيف فقط 3. صافي دابا غادي نطحن هذا الشيء حتى يتطحن لي مزيان، عاد غادي نضيف عليه الماء. غاديش نضيفو الضو حتى يتطحن مزيان. داكشي درت غير ديك الكميه الصغيره باش يتطحن لي مزيان. ودابا غادي نضيف له الماء. المهم عندي هذا الكاس فيه كيهز لي لتر ونص، غادي نعمرو بالماء. وانتم غادي تذوقوا يعني بغيتو النكهه ديال الحامض تكون قويه ما تضيفوش لتر ونص كامله، ضيفوا غير لتر، وبغيتوها يعني معتدل هكاك ديروا لتر ونص. المهم انا غادي نضيف حتى نوصل هنايا، حتى نوصل لتر ونص وغادي نوريه لكم. وها من بعد ما عمرته دابا غادي نطحنو يعني غادي غير ندور داكشي باش يتخلط لي مزيان مع الماء، وغادي نذوق. الا خصني الحلاوه غادي نزيد السكر. صافي البنات من بعد ما خلطته ضروري غادي نصفيه لانه فيه داك النعناع من تطحن، وداك القشور ديال الحامض حتى هو نصفيوه بحال هكذا. يعني صافي راه طلق سميتو النكهه ديالو صافي بحال هكذا.
وهنا غادي تذوقوا البنات. كان حامض غادي تزيدوا الماء وتزيدوا كذلك السكر وتزيدوا الفرماج الا بغيتو. وداك الفرماج يعني كيجيبه شويه كما كتشوفوا، كيجي شويه كريمي وكيعطي واحد البنه زوينه. المهم النعناع راه معروف كيجي مع الحامض. المهم هنا غادي نضع في الكاس ونوريه لكم. وهذا هو العصير ديالنا البنات. هنا من بعد ما طحنتو، المهم غادي تذوقوه كما قلت لكم البنات، الحموضه والحلاوه على حسب الذوق. الا كتبغيو الحموضه يعني بزاف ديروا فيه يطرو ونص، الا كتبغيو الحموضه غير خفيفه ديروا 2 يطرو. المهم انا هنايا وضعت غير حامضه كبيره مع حامضه صغيره. المهم نتوما توضعوا الحامض اللي بغيتو. الفكره ديالهم هي ديال الفرماج، كيعطيه واحد النسمه زوينه وكيجي به كريمي. المهم نتوما تضيفوا الكميه اللي بغيتو، راك شحال ما ضفتو ديال الفرماج كيجي احسن. المهم البنات كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، وما تنساوليش البنات اللايك والبارطاج. بارطاجوا البنات هاد الفيديوهات ديالي مع الاحباب ديالكم الاصدقاء ديالكم وفي مواقع التواصل الاجتماعي هكذا باش تدعمونا شويه البنات وتطلع شويه القناه. المهم كان هذا هو اخر الفيديو.